إذا نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 4 كذلك شنو قال لي مازال نستمروا في لي ريزولمون باغ ريكورونس. مونطري كو quel que soit n appartient à n, 4 à la puissance n plus 6n moins 1 est divisible par 9. C'est bien. Donc, خصني نبين باللي 4 à la puissance n plus 6n moins 1 divisible par 9. شنو كتعني هاد الكلمة هادي إلا بغيت نتخادوي divisible par 9 بمعنى يعني خص 4 على بيسونس ان بلس 6 ان موان 1 باش تكون ديفيزيبل باغ 9 خصها تكون كتساوي 9 كا باغ اكزومبل. سي بيان خصها تكون يعني من لي ميلتيبل ديال 9 سي بون هذه تكون المضاعفات ديال العدد 9. بون عندنا في لينيسياليزاسيون اللي اعتمدناها في الريكورونس اللي بازي ا 3 بارتي اللي هي لينيسياليزاسيون اون سيبوز اي اون مونطري كو. بون غناخدو طونكو عندنا ان ابارتيان ان يعني لي زونتي ناتيريل غناخدو زيرو هو اللي اقرب عدد سهل في الحساب ديالو. بوغ ان ايغالا est égal à 0. إلا جينا لهنا عوضنا فيما كانت شي ان خصنا نعوضوها بزيرو. 4 أس 0 بلس 6 فوا 0 موان 1. هادي إلا حسبناها شنو غتعطينا في الآخر كنتيجة هي 0. هنا 1 0 1 موان 1 سي 0. دونك بروبوزيسيون مالها بروبوزيسيون فغي. علاش proposition vraie? Pourquoi? Car 0 malo 0 est multiple de 9 لأن 0 من المضاعفات ديال 9 دونك راه البروبوزيسيون فري. بون دابا شنو خصنا نديرو؟ اون سيبوز كو كنجي للمرحله الثانيه من بعد ما كنفيريفي وكتخرج لا بروبوزيسيون اي فيريفي. نعاود هادي حيت ما كانتش باينه. شنو قلنا؟ بروبوزيسيون فري كار 0 اي ملتيبل دو 9. اذا دونك راه تحقق لنا الشرط الاول باللي راه الا عوضنا بزيرو كتخرج قاسم. غنمشيو دابا للجزء الثاني. اون سيبوز يعني مرحلة ديال on suppose que 4 à la puissance n plus 6n moins 1 égale à 9k. قلنا on suppose que 4 à la puissance n plus 6n moins 1 égale à 9k يعني كنتخادويو هادي ديفيزيبل باغ 9 كنكتبوها سو فورم ديال 9 كان مثلا كعدد نومبر ابارتيان ان. سي بيان. من بعد شنو غندير؟ اي اون مونطري كو شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو كو 4 على بيسونس ان قلنا فيما كانت شي ان كنعوضوها ب ان بلس 1 بلس 6 فاكتور دو ان بلس 1 موان 1 كتساوي لنا 9 كا بريم باغ اكزومبل. دونك خصني نوصل لهادي. الا حاولنا نشرو هادي شنو عطينا؟ 4 على بيسونس 1 بلس 1 بلس 6 ان بلس 6 موان 1 ايت ايغالا 9 كا بريم. بمعنى شرنا هاد 6 هنايا. بون دابا خصنا نوصلوا لهاد النتيجه هادي. الا وصلنا لهاد النتيجه الا وصلنا لهاد العدد كيساوي لنا 9 كا بريم راه الجواب ديالنا صحيح. سي بيان. اون رجعوا للمعطى اللي اون سيبوزي هذا. اون 4 à la puissance n plus 6n moins 1 est égal à 9k. سي بيان. إلا خدينا هاد العدد اللي هو 4 à la puissance n وحولنا هادشي كامل للطرف الآخر شنو غتولي لنا؟ 9k moins 6n plus 1. سي بيان. هادشي خديناه مزيان. عرفنا دابا 4 على بويسونس ان اش كتساوي. رجع انا دابا لهنا ونحاول نحسب هذا المجموع هذا نشوفوا اسكو يساوي لينا في كا بريم. الا خرج كيساوي 9 كا بريم راني وصلت جاوبت على السؤال. ما خرجش كيساوي 9 كا بريم راني ما قديتش نجاوب على السؤال والسؤال ديالي خطا. بون رجعوا لهنا قلنا 4 هاد العدد 4 على بويسونس ان بلس 1
شنو هي 4 الو بيسونس ان بلس 1؟ هي 4 فوا 4 الو بيسونس ان. علاش؟ حيت 4 الو بيسونس ان بلس 1 هي 4 الو بيسونس 1 فوا 4 الو بيسونس ان. وإلا قلنا 4 الو بيسونس 1 هي نفسها النيت. مزيان. بلس 6 ان بلس 6 موان 1. ونحسب دابا هاد النتيجه هي اللي خصني نوصل ليها. غنبقى نعوض تنشوف راسي اسكو هادشي هذا غيساوي لي 9 كابخيم. الا سواه راه الجواب ديالي صحيح، ما سواهش كما قلنا راه الجواب ديالنا عندنا فيه شي مشكل. سي بون، نحاول نستغل هاد الجزء هذا من بعد ما جاوبنا على هاد البارتي هادي ديال لينيسياليزاسيون وعرفناها، ونكمل الجواب ديالي هنا. سي بيان. الوغ نجي هنا 4 سي 4. شنو هادي؟ 4 الو بيسونس ان هي هادي 4 الو بيسونس ان اللي هي هادي. انا عرفتها شحال كتساوي. شحال كتساوي 4 الو بيسونس ان؟ كتساوي هادشي هذا. يعني نغومبلاسي 4 الو بيسونس ان باش فوا فتح بارونتيز ديالي 9 كا موان 6 ان بلس 1. سي بيان. بليس دابا هنا شديت غير هادي عوضتها بقيمتها ونكمل الحساب ديال العدد ديالي. بليس 6 ان بليس 6 موان 1 اللي هي 7. ناخذها موان 1 اللي هي 5. باطو هاي 5. سي بيان. 6 ناقص 1 هي 5 بلاش ما مكتب ليا. ايكال هادشي كامل اش كيساوي. انا غادي كنحسب دابا هاد العدد اسكو يخرج لي في الاخر كابخي. الا خدينا هنا 4 نجيو لهنا نحاول ندير النشر. الا نشرنا هي 36 كا موان 24 ان بلس 4 بلس 6 ان بلس 5. سي بيان. الا خدينا غتولي لنا هي 36 كا موان 24 بلس 6 ان اللي هي 18 ان بلس 9. سي بون. نجي هنا نفاكتوريزي باغ 9 نعمل ب9. الا عملت ب9 شنو غتبقى لنا هنا؟ غتبقى لنا 4 كا موان 2 ان وهنا ما بقى والو اللي هي 1. سي بيان. اون بوز كو هاد العدد كامل نوضعو انا كيساوي لنا كابخي 4 كا موان 2 ان بلس 1 ايكالا كابخي. فوالا. دونك شنو غتصبح لي هادي؟ 9 ها هي. وهاد الشيء هذا كامل باش نعوضو نبلو غومبلاسي باغ كابخي. وهنا وصلت النتيجه. دونك البروبوزيسيون مالها باردون. الوغ بروبوزيسيون اذا تحققت منها. دونك 4 ا لو بيسونس ان بلس 6 ان يعني كنرجع السؤال موان 1 اي مالو ديفيزيبل باغ 9 باغ 9. وهكذا on a montré que 4 à la puissance n plus 6 n moins 1 est divisible par 9 à partir de le principe ou bien le raisonnement de récurrence. إذا ننتقلوا لتمرين آخر اللي هو يكون تمرين بعد ما خدمنا هذا رقم 4 ننتقلوا للتمرين رقم 5. مازال مستمرين في لي غيزونمون.